وتهلا لي في سي دريس اخويا مهدي، ياك ولا لا؟ هاني، ما تخافش. تهلا لي في سي دريس ديالنا، من بين احسن الممثلين في المغرب. اخوان، عرفتوا شكون جا عندنا لل showroom؟ دريس الروق. هذه هي ال Q7 ديالو الاخوان، Audi Q7. ان شاء الله غادي installer لها الموديل كوبرا في ال marron. وتهلا لي في سي دريس اخويا مهدي، ياك ولا لا؟ هاني، ما تخافش. تهلا لي في سي دريس ديالنا، من بين احسن الممثلين في المغرب، ياك ولا لا؟ ن installer يو ليه باحسن qualité. هذاك الشيء اللي كاين. هذاك الشيء اللي كاين الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا معنا هي la voiture avant l'installation، وان شاء الله une fois تكمل نوريوها لكم. هوس كوبرا راه غادي protéger لي هاد les sièges هادو، خلي الطوموبيل تبان واعره، وغيجي assorti مع هاد ال garniture اللي في l'intérieur، وتكملوا نوريوها لكم الاخوان. مرحبا بكم. انا اختاريت هاد la couleur. دابا الدراري راه كي installer يوهم، حنا غنمشيو نشوفوهم. تبارك الله، هادشي زوين. بعداك نمشيو نشوفوهم، ياك؟ هذاك الشيء اللي voilà، هانتوما راه الدراري واقيلا كاع يكونوا سالاو. لا لا. انا غنشوفو exactement. انا كنصح من راسي نجي، ومرة مرة غنجي نبدل، اي وكنصح الناس انهم يجيو تبلا لانهم غيلقاو داكشي اللي بغاو. صحة. merci beaucoup.